السلام عليكم شباب، كيفكم؟ شو اخباركم؟ اليوم جاتكم مقطع جديد، واليوم شوفوا يا شباب على ال style. انا ليه لابس هي على ال style النينجا؟ قلت حالي غير ال style هيك، غطي شعرات شوي هيك، مبين هيك يعني شكل. بنكتبوا لي تحت في التعليقات منيح هيك ولا لا، ولا قيمة طاقية، قولوا لي. المهم اليوم بدي اعطيكم مقطع جديد، واليوم رح نشوف ترند، ترند ازبل ترند ممكن تشوفه بحياتي انا، اقسم بالله ترند. شفت الترند، ما خليت كل شيء يقول لك تبا لك هوالي امثالي. قبل ما نبلش فيديو لا تنسوا ال like، اشتراك، خلينا نوصل حلم تبعنا 10000 مشترك يا شباب. الاشتراك تبعك بيهمني والله العظيم. فيلا خلينا نبدا، خلينا نبلش نشوف اول فيديو. Wow، هذا perfect perfect perfect، من جد perfect، بس هذا ew ew ew. Yeah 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 شباب، احنا ب2025، يعني انت شو شايف شي انا مو شايفته؟ يعني انا صراحة لو شفت هيك حدا رح خاف، والله رح خاف. يعني شو هاد يا مامي؟ عن جد ew. عندنا حدا عن جد ew، قالت ew، قفوا عليكي. شو هذا يا شباب؟ يعني الله الله، يعني الله، هذا ew ew ew، هذا ew ew، قفوا عليكي. يعني بحياة الله، يعني هو يعني هلا شو استفاد اذا قلت له هذا ew ew ew؟ يعني حيبكي، رح يجن. شوفي شكلك مثل الصنبرجة، استغفر الله العظيم يا شباب. يعني احا هذا wow wow wow، من جد wow. هذا perfect perfect perfect، بس هذا ew ew ew، yeah yeah yeah. انا بدي افهم ليه هيك قاعدة عم تحكي yeah yeah yeah، ليه هيك يعني عم تحكي مثل الفار يا زلمة؟ يعني مشان الله احكي عادي، قولي هذا ew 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 عادي، بس ما تعمل هيك صوتك مثل الفيران. ايه ew ew ew. مشان الله يعني هذا الشيء صار cute، يعني اذا سوت هيك صوته مشان الله. يعني انتم اشرحوا لي شباب مشان الله، يعني شو هذا؟ شو هذا؟ يعني انتم شايفين قدامي شو هذا؟ طب احنا ب2025، انت شو شايف شي انا مو شايفته؟ بحياة الله انت شايفه شيء مو شايفتين؟ يعني انا شو شايف؟ شايف واحد زلمه عنده وشم بايده وهذا عم يستعرض على عضلاته. يعني شو الشيء اللي انت شايفته انا مالي شايفه؟ يعني شايف الامعاء تبعاته؟ يعني انا مالي فهمان. ليش تعمل هيك حبيبي؟ انه شو؟ ليش؟ لا ما تعيدها، okay؟ كرمالك يعني. يعني يبفو عليكي. هيك هيك هذا شكل بنت هي، بس قيم مكياج يا شباب. شوف كيلو مكياج حاطه، قيم المكياج رح تشبه كيم جونغ اون. تعرفوا له كيم جونغ اون؟ رح تشبهه هذا. لنشوف كمل نشوف فيديوهاتها. هذا wow wow wow، عن جد wow. هذا شوف شوف كمية المكياج اللي عندها يا شباب. شو هذا؟ هدول كميات مكياج اقسم بالله يمكن دهن خرفتي كلها. شايفة هاي حط وراي يمكن دهنه كله شو باللون البني. Perfect perfect. طلع طلع شكله هذا بتقول perfect perfect perfect. طلع يعني مشان الله. بس هذا ew ew ew، yeah yeah yeah. شباب احنا ب2025، انت شو شايف؟ ترى اعطينا نحن 2000، فهمنا. عن جد ما كنت بعرف انه انا ب 2015 25، انا فكرت حالي ب 2001 اول ما خلقت، قبل ما اخلق حتى انا بفكر حالي على انت نحن ب 2025. عادتها 2000 مرة، ولي اول مرة ايه، ثاني مرة ايه، ثالث مرة ايه، رابع، خامس، ست مرة، كل فيديوهاتها يا زلمة نحن ب 2025. شيء انا مو شايفته، انه وقت تعمل هيك شواربك، انه ليش؟ ليش مثل جيش النملات هيك؟ خلص. ليك هي عم تحكي على الشاورما، ليك يا شباب هي عندها دقن، ليك عندها دقن خففتها بالمكياج. طلع يا شباب، ركزوا ركزوا شو هالدقن يا شباب هي. واتركهم يعني خلص هيك الله خلقك. على فكرة حلوين من دونهم احسن. وانا بقول نحن في سنة 2025 وانا بقول انت ايوه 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 ليه يا شباب؟ انا شايف شيء انت مالك شايفتينه، انا شايف شيء مالك شايفتينه انت. What the fuck؟ ما تخليهم هيك يعني خلص ايمن احسن والله عن جد جرب. هيك هيك المنظر عاد عم تحلف مشان الله، مشان الله عاد عم شو شارع حلفان بالله هيك شيء العادي يعني. بنت قاعدة متقيم الشباب عم تقول والله مشان الله خفوا عليكي. هذا wow wow wow، عن جد wow. هذا perfect perfect perfect، بس هذا ew ew ew، yeah. انا بدي افهم مين طلب رايك انك تقعدي تقيمينا نحن الشباب؟ مين طلب رايك يعني؟ قال لك مشان الله قيمين مشان الله، يعني يا جماعه ما بينام الليل النهار اذا ما قيمتيه. يعني روحي قيمي حالك، طلع على هيك شكل يا شباب، روحي طلع على حالك مراية شوفي، قولي yeah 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 ولا ايه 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 ولا شو. طلع على حالك اول شيء بالمراية يا زلمة، اقسم بالله يا زلمة. خلينا ساكتين. The fuck؟ جايب 74 24 ألف إعجاب. اطلع يعني شهد على وياي. هذا wow wow wow، حاجة تنعمي صوتك يا شباب، حاجة احكي عادي. هذا wow wow wow، هذا يا يا يا، خلاص ما بدها هذا wow wow. خلاص يا شباب صار اعطيني داني ما عاد قدرت تقدر تستحمل يا ولا wow wow wow. هذا يا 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 عن جد بحياة الله، يعني شو صوت الفيران هذا؟ يعني انا كثير سمعت هيك صوت بنات صاروا ينعموا صوتهم انه شو wow الله. انا اذا نعمل صوت انا رح اقول الله الله الله. انا برمضان قاعد عم بحكي هيك شيء، استغفر الله العظيم. هذا perfect perfect perfect، بس هذا ew ew ew. يا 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 شباب يا جماعة، نحن بسنة 2025، 2025. سبقتها سبقتها، اقسم بالله اللي ما مالي شايفه سبقتها. طبيعي لازم تعد... انا ما بعرف، نسيت، انا قبل سنتين مالي عرفان، نسيت انه نحن ب 2025، رجعت تذكرتني هلا انا 2025. الله، يعني ليش تعمل هيك؟ شو بالك انت؟ شو عم تشوف انت؟ شيء انا مو شايفته. okay، هاي نصيحة، ما تعمل هيك، ما تعمل هيك، okay؟ يعني انا بدي افهم شو هو الشيء، انا اشرحوا لي سبب، انا شو هو الشيء هي شايفته انا مالي شايفه؟ ان شاء الله يعني انا الشيء شايفه انا هي مالي شايفته، شو هو؟ هاي عن جديد اليوم حورية في برلين، نص برلين. شو رايكم بال outfit تبعي؟ كثير حلو. انا حورية دلوعة. أنا شو بدي أحكي مشان الله، شو المنظر هذا يا شباب؟ نص الشارع لافف لي حوالين حاله في الشب، وليك قاصص لي قنينة ومسويه بوت، شو بدي أحكي كمان؟ هي هي هي. يعني خلصنا من هذيك، إذا هذا نعمنا صوت. هاي عن جديد اليوم حورية في برلين. حورية برلين كمان اسمه حينا حورية برلين. مو عليك يا شباب، شو هالمقاطع هي؟ أحا أحا في رمضان، في رمضان. لك تفضل انقذوه يا شباب، عم تتكهرب عم تتكهرب. شو هذا يا شباب؟ يعني عم تعمل شيء مع هاي زلزال يعني؟ فك يعني استغفر الله العظيم، شو هاي؟ زلزال يعني عم يصير جواتك، انت شو عارف شو عم يصير؟ عم تتكهرب هي؟ يعني يعني انا ما عاد اعرف احكي مشان الله. شو هالمقاطع هي يا شباب؟ شو هالمقاطع هي؟ انسان الله يا شباب، شو هاي؟ hi، تعالوا معي لنعمل أطيب مدام شارلوت. okay؟ هلا اجت لك طباخة، اهرب بس هلا حيصير تسمم معلم. اذا بدك تسويها لا تسوي نصيحة مثلها، والله يمكن تيجي لك تسمم معلم، مالك عرفان كيف انت. انا بدي افهم هالبنت، يعني انا يعني شو بتفكر؟ يعني مشان الله ليه هيك ادم تحكي؟ يعني ليه ما بتحكي طبيعي؟ طيب لو قارني اي عادي، انا ما عندي مشكلة تقارني، بس مو مثل صوت الفيران يعني يا شباب. يعني ايه انا ما بقول لك لا لا ما لازم تقارني، ايه احكي انت فيك تحكي شو بدك، تحب هذا ولا ما بتحب هذا، عجبك هذا ما عجبك هذا، فيك تحكي، بس انه ليه هيك عالم تصرف ايه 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 بيفك بيفك بيفك؟ يعني ليه هيك عالم تحكي مشان الله؟ يعني فيك تقولي يا خلص ايه بنمشي لك اياها، فيك تقولي هذا perfect perfect perfect، هذا ايه ايه ايه، بس مو ايه ايه مشان الله احكي مثل عالم الناس والله العظيم. عادي فيك تحكي مثل عالم الناس، والله ما بقول لك شيء، عادي خذي راحتك يعني. ها شو بدي اعمل انا؟ شو عندي يعني؟ اذا قلت له رونالدو ايه ايه ايه، ولا قلت له نيمار يا يا يا، ولا شو، انا ما بيخصني، انا كلياته الحمد لله ما عملت علي ردة فعل. يعني قولي ايه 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 قد ما بدك، وقولي يا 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 قد ما بدك، بس حاج مياعة حاج مياعة عادي. يعني انا ما بعرف، انتوا اكتبوا لي تحت في التعليقات اذا كنت بدالة انت بتعمل هيك صوتك، بتنعم صوتك مشان هيك تنشهر يعني مشان الله. يعني شو هذا؟ يعني انت عاجبك هيك موضوع هذا؟ اكتبوا لي تحت بالتعليقات. هون اخر الفيديو يا شباب، بعرف كان الفيديو هيك لطيف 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 خفيف لطيف. اكتبوا لي بالتعليقات شو بدكم نعمل المقطع الجاي، ومع السلامة.